كبير، يعني هاد الموديلات اللي غنوريكم، يعني هاد كتشوف المبرة سواء كتحرك اما من الارسال داخل وخا déjà مبرة ومركبة بالعقيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني إخواتي، مرحبا بكم على اليوم في هذا الفيديو جديد. اليوم ان شاء الله عندنا الجديد ديال تكاشط للبيع. يعني هاد الموديلات اللي غندوزو كاملين راه تكاشط للبيع. عندنا هذا اول موديل ديال التكشيطه مخدومة بالتعصاب وبالثوب ديال مبره تليجه، اخر ما كاين في الموديلات او الاثواب اللي خارجين هاد العام هذا، يعني اثواب ديال مبره تليجه. هاد التكاشط راه كلهم للبيع. يعني ال couleur ديال التكشيطه هو هذا هو اللون ديال التكشيطه. يعني الموديل ديالها كيجي راقي ورائع، مخدومة بالتعصاب بالليل. يعني هاد التكشيطه بحال خادمه بيديك، بحال خديتي الثوب وديتيه حطيتيه عند المعلم. كما كتشوفوا الخدمة ديالها راه مخدومة بالتعصاب. التعصاب كيتخدم بالليل، يعني هاد التعصاب هذا بزواق المعلم كيتخدم بالليل، والخياطه راه مخيطه بالماكينه. الخدمة ديالها كما كتشوفوا راه بحال مخدومة بالليل، الخياطة ديالها بالتعصاب مخدومة بالضفره، والثوب راه راقي، الثوب ديال مبره تليجه ومنبته بالعقيق. كما كتشوفوا اللوين ديالها راقي ورائع، يعني راه هذا هو اللون ديالها، يعني كيتبدل اللون. فيها العقيق، ثوب راقي. بالنسبة للقياس ديال هاد التكشيطه هذه غادي ندوزو القياس، ولا كان الثوب او العبار كيجي على قدك راه غتواصلي معنا في الواتساب. غادي ندوزو للعبار ديال هاد التكشيطه. كما كتشوفوا الثوب ديالها راه الثوب مبرد ليجا، والقفطان التحتاني راه درنا ليه الثوب ديال الكريب. عندنا في الكتاف، عندنا في الكتاف 40، عندنا في الطول ديال الكم 61، عندنا في الصدر 30، وعندنا في les hanches الحوض 33، وعندنا في الطول الكلي مترو 61. كما كتشوفوا الموديل ديال التكشيطه كيجي راقي ورائع، الثوب راه مبرد ليجا، والتحتاني راه الثوب crêpe de soie حرير، qualité مزيانه ديال الثوب. الا بغيت تلبسي غير القفطان بوحدو راك تلبسيه بوحدو. والدفينه كما كتشوفوا راه الثوب ديال المبره، يعني موديل راقي ورائع، موديل ديال العشاقه، يعني مخدوم بخدمة راقية بزواق المعلم بالتعصاب، ومخدوم بالضفره ديال الماكينة. نعاود القياس ديال هاد التكشيطه هذه. عندنا في الكتاف 40، عندنا في الطول ديال الكم 61، عندنا في الصدر 29، و les hanches الحوض 33، والطول الكلي مترو 61. يعني كما كتشوف راه الثوب ديالها حرير، تحتاني راه الثوب ديال الحرير، عندنا الفتاحي طالعين. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب. الى عجبك هذا الموديل راك تواصلي معنا في الواتساب، صيفط لنا الموديل وكترسل لنا في الواتساب وكنقول لك الثمن ديالها. بالنسبة للارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي، سواء كنت داخل المغرب او خارج المغرب، يعني راه كتوصلك حتى للدار. كما كتشوفوا الموديل ديالها، يعني هذا هو الظهر ديالها. كما كتشوفوا الثوب ديالها، عندك شيطه راقية بالثوب ديال مبره ليجا، مخدومة بالضفره ومخدومه بالتعصاب، يعني التعصاب ديال اليد. القفطان التحتاني راه الثوب حرير، الثوب ديالو حرير، اللي بغيت تلبسيه غير بوحدو هنا راه كتلبسيه بوحدو. كما كتشوفوا راه هي حريريه، الثوب ديالها حرير، رطبه وطيحه ديال المناسبات. يعني تكشيطه ديال النفس، تكشيطه راقية، يعني تكشيطه كتهضر على راسها. يعني راه كما كتشوفوا الخدمة ديالها متقونه، الثوب ديالها راقي ورائع بالثوب ديال المبره، يعني اللي خارج حاليا. اللي ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين سيدي بنور دكاله. غادي ندوزو ان شاء الله الموديل واحد اخر. وعندنا هذه حتى هي تكشيطه، حتى هي بالثوب ديال تليجه مبره، مخدومة حتى هي بالتعصاب بالليد، والخياطه راه ديال الماكينة. كما كتشوفوا الموديل ديالها كيجي راقي ورائع، بالثوب ديال مبره تليجه، يعني الخدمة ديالها متقونه، يعني بحال واخده الثوب ومديتيه حطيتيه عند المعلم. يعني الموديل ديالها كيجي راقي ورائع، اللوينات حتى هما راقيين. الثوب التحتاني راه دايرين لها الثوب ديال الساتان، الفوقاني الثوب ديال تليجه مبره. الى عجبك هذا الموديل كتسكرينيه وتصيفط لينا في الواتساب وكنقول لك الثمن ديالو. بالنسبة للارسال، الارسال ديالو، الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. يعني الموديل ديالها كيجي راقي ورائع بهذا الثوب ديال المبره تليجه، كما كتشوفوا الثوب ديالها راقي ورائع. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب. كما قلنا الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. بالنسبة ل هاد الخياطة راه مخدومة بالتعصاب بالليد والخياطه ديال الماكينة، ال finition راه كله بالليد، موديل راقي ورائع ديال هاد التكشيطه التليجه مبره. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، كما كتشوفوا الموديل ديالها كيجي راقي ورائع. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، يعني ما عليك تواصلي معنا في الواتساب، كتعطينا المعلومات ديالك وكنرسلوها لك، يعني فين ما كنتي، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. الموديل ديالها كما كتشوفوا راه راقي ورائع بالثوب ديال مبره تليجه، مخدومة بالتعصاب بالليد والخياطه راه ديال الماكينة، يعني عندها الفتيحات في الجناب. تكاشط يعني كلهم عندهم فتاح في الجناب. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب، كتعطينا المعلومات ديالك وكنرسلوها لك، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. القياس غنعاود القياس ديالها، عندنا في كتاف 41، عندنا في الطول ديالكم 60، عندنا في الصدر 31، les hanches عندنا 34، والطول الكلي عندنا مترو و56. الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، يعني ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب. غادي ندوزو لموديل واحد اخر. كاين عندنا هذه التكشيطه حتى هي مخدومة بالتعصاب بالليد والخياطه ديال الماكينة، ثوب ليجا مبره ومنبته بالعقيق، يعني موديل راقي ورائع ديال التكشيطه هذه، يعني ديال المناسبات، تكشيطه ديال النفس، تكشيطه راقية، يعني كتهضر على راسها، الخدمة فيها راه متقونه، يعني بحال واخده الثوب وديتي عند الخياط خيطتي بيديك. الخدمة ديالها راه متقونه كما كتشوفي، راه خياطة باينة. الثوب راه الثوب ديال المبره تليجه ومخدومه بالتعصاب. الى عجبك هذا الموديل راه كتسكرينيه وتصيفطينا في الواتساب. من بعد ما تكوني تاكدتي من القياس، العبار ديال التكشيطه غادي نقولوا العبار ديال التكشيطه عندنا في الكتاف 42، عندنا في الطول ديالكم 63، وعندنا في الصدر 30، وعندنا في les hanches الحوض 34. كما كتشوفوا الخدمة التكشيطه عندنا راه التكشيطه الثوب ديالها راقي، خدمة متقونه، الفتيحات في الجناب، مخدومة بالتعصاب، الثوب ديال مبره تليجه. بالنسبة للطول مترو 61. غنعاود القياس ديال التكشيطه، عندنا في الكتاف 42، عندنا في الطول ديالكم 63، عندنا في الصدر 30، عندنا في les hanches 35، وعندنا في الطول مترو 61. كما كتشوفوا الخدمة ديالها ديال التكشيطه، يعني الثوب راقي ورائع، الثوب ديال مبره تليجه ومخدومه بالتعصاب، التعصاب بالليد والخياطه ديال الماكينة. كما كتشوفوا الخدمة ديالها كتجي راقية ورائعة. الثوب التحتاني راه درنا ليها الثوب ديال piqué، يعني الثوب راقي ورائع، لوينات فيها راقيين، يعني ديال المناسبات، ديال الحضور، ديال النفس، تكشيطه راقية، يعني لابسه تكشيطه يعني مخدومة خدمة متقونه، وحتى الثوب راقي كما كتشوفوا مخدوم بالتعصاب بالليل وبالضفرات، واللوينات فيهم راقيين ديال هاد التكشيطه هادي. الا كان العبار كيناسبك راه تواصلي معنا في الواتساب. نعاودوا العبار ديال التكشيطه، عندنا في الكتاف 42، عندنا في الطول ديالكم 63، عندنا في الصدر 30، عندنا في les hanches 35، والطول مترو 61. الارسال داخل وخارج المغرب، يعني راه فيما كنتي كتوصلك حتى للدار، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. الثوب كما كتشوفوا الثوب ديالها راقي ورائع، منبت بالعقيق، مبره تليجه، خدومه خدمة راقية، افتتاحات راه في الجناب، والخدمة كما كتشوفوا راه مخدومة بالتعصاب بالليد والخياطه راه ديال الماكينة. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تبارطاجيو فيديو مع الاصدقاء ديالكم. يعني كنتي تعرفي شي وحده صاحبتك باغا ما مخيطاش وعندها شي مناسبة قريبه وبغات تاخذ شي تكشيطه، يعني بارطاجي معها هذا الفيديو لكي تعم الفائدة على الجميع. كما كتشوفوا الظهر ديالها هو هذا، يعني موديل راقد ورائع ديال التكشيطه هذه، يعني الخدمة ديال النفس. موديل بالتعصاب مخدوم بالضفرات. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، يعني ما عليكم ولا تواصلوا معنا في الواتساب. وهاد الموديلات راه ما عندناش موديلات وحدين اخرين، يعني كاين عندنا غير هاد كل توب او كل موديل عندنا فيه pièce واحدة. يعني الا بغيتي مثلا ما جاكش القياس، يعني راه هادشي اللي كاين، يعني اللي عجباتك جاتك على القياس، راه كنتمنى ان شاء الله تجي على القياس ديالك. يعني كما قلنا راه الموديلات هادو كلهم فيهم pièce pièce. كاين باقيين عندنا هاد الموديل الاخرين هادو اللي معلقين الفوق، التكشيطه ديال الصاري ودوك جوج تكاشط ديال الثليجه. يعني من بعد غادي نديروا لهم ان شاء الله شي فيديو. اليوم عندنا درنا هذا الفيديو هذا ديال التكاشط بالثوب ديال مبره الثليجه. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش علينا بال partage وبالضغط على زر الاعجاب باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم الموديلات اللي كنخدموا في المحل، راه كنشاركوا معكم. الا كان عندك الثوب باغا تخيطي، عجباتك شي خياطة من هاد الكاشط اللي دوزنا وكان عندك الثوب، راه كنعطيك العنوان ديال المحل ديالنا في سيدي بنور، كترسليهم لينا وكنديروا لك هاد الخياطة هذه. كنتمنى ان شاء الله الفيديو كنا الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على المتابعة والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.